عزو السلام تانا تقبلون ناي زيتوب channel تعزبتي كم يتصنحوا نزقوان زدلنا مزيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرى سمعتي بركز زبالو انا حبريتاتات نابيتو مستصعن اغدمو ملغتو يدما نوتيفيكيشن نخبت حاكم زيناتات بوان نتكتاتلون نزيتوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقعي ترسعون إمباسي إرترا أو واشنطن دي سي لو مسوني أبزوت وقعو مجلسي لألاونت إرترا يخون لألاونت زخونت أفريقيا ويتهجر بدر كم زي كنا أسمير لهم زي أبهلازي بغندونتي بدوتشي بلا نمتئت وطاء بوليسن بزعبا قد إرترا أبوليتيكاوي أسلال فقرن أفريقيا بزملكت زحتم صحفات ملاش كم زخونة تقليت لهم إذن مرخبت بزحان تاريخ تهاجر بمتواين إثيوبيا ودب كتركب لألاونت نزب الحقا ونمكبر يسعر الوا كبل إمباسي إرترا خسيس لهم اتمجلتي ألاينت نقداو ودبن ألاينت لألاونت أبقماقم بحرن وي مريت كالا هاجرن فلسوم زتفلي مخانا سمير لهم كتواو دليتات بزح حزب وي جيوغرافي أغراو دبات نمتحسن حتو لألاونت نملعالن حقاو مسرت كخاون كم زي كالي قلتن اتي أب مدر بحري زي تترنف هاجرات مريت كي حاتتا نودبات قربابتن بسم مع كم زتقاماز تقاسى مجلتي ألاينت نقدي ناي متحبارن بر ناي مريت واننت كم زي كونا بريهم إرترا كاب إثيوبيا تفلع أديس أبابا بزي أفدق بحري قديفاتو بمبال مع قناتينا زغربو أخستات نت إيغوير كبالهم إذن هلو قداي دوب مشفن زهب تاريخ وجيغا مخانونا ملكيتهم إرترا أب جزي مجزات إيروبا أب 1089 أب 1993 يجزاء رأسها زمناو دوبات زغلصت هاجر يازبلت مجلتي أب ريفرندم 99.8 إتاوت دمጽ بمركاب ناصنتا كم زرغاغصتا زخخيروم بزي كازي قداي دوب إرتران إثيوبيان فتح حيل خبنت بلا خوينو أب كلتشحن كلتان ات مجلسي بمسرت تزتفرم سمم مع الجرس بناصا كوميشن دوبات ناي مودا تقايد نوسان كم زرخبه دغي مارغاغيتوم كابز حليفو إرترا مسكبتي صومال سعود عرب حبرات إمارات عربن أمريكان زلواركب هاجر قيح بحر بمخانا زبقس ناي تصطتا نقدن انفستمنتن متحبباريلوم معرو دما بتزماد سلام مرققان اتا هاجر أمينكا نتسرعات ملكي الكا متوع تقراج أو حسابي كبل نغيفوم إرترا مريت زخونت هاجر كم زي تدلن مس إثيوبيا كالوت قربابتي سلامو زمدنا كلوا كم تدلن ات مجلس أفليتوم لالاونت اتا هاجر ناب زخون يخون جيوبوليتيكاو دردر كم زي أتون بتر أسمير لهم إذا لالاونت زي بعلم درجة تفلات نزلوا حقا ومسال مخانون تصدتان لألونت جزاء وحدنا زخونة أفريقيا هاجر أبز متكالزة مسرة مخانون بمجلات دما مجلتي أزازي ملهم نبتخالي زينا مسنا مرح فيدرال منجست إثيوبيان كلل تجراين مرحة بوليتيكان دمز حزب كسمعن نحبر مرد بمفتار حزب زجود زلوت أجمعات المفتاح كسعرون ودب حورات منجستات أويعهم وكيل إثيوبيا أتحبر سو أو جديات نيتتكال أوزيان أولوجوم دليت حزب مسرته وهلا ومحلاو كينات كي قادر نمكل خال مخانون أويجوم أوزيان أولوجو نزز أو عز قربلو أب كلل تجراي متقعد سب ألبو نفرتن تركاغامو جن أبز فتأملو زلوانين تمال سنبت أبدو تجراين وحدة ساعات وسده تخص كم زنبرم نعين مسخاخر ندج بلا حابير مالوم قدميو اكباب علامات انشرارون متقعد سو البو نفرت سلازنبره ابت اثيوبيان سودان زدوا بالو شررينا زبال كباب دما باس كم زنبره يغلصم ابز حلف ورح مغابيت بوانا صحاف حبرات هاجرات انتونيو غوتريز اب اثيوبيا اتحبابارنا يتكال كوينو زتمززم نيجيراوي اوزيان اولوجوم اتوم تواقعت حيلتات ناب دردر كملسو كم زلوم اصنيع غليصلهم زخونه يخون زتفلين زغوان فن غداي اب زوريا ما دردر كفتح يخ زبالة اتباع سلطان حزب تجراي سقات كي تسمعوا أبسرع قطوا من قصاص كساتف نابلو برهيوتو كملس توم بوليتيكان توسعتي كام مسباق قطبو كام زلوم أسمير لهم أب كل التجراي 240 شومتن قبليتات زاقي نتطاب زناب كم زي رأيو زقلت لأخود بحورات هاجرات أتحبابر سب أو قدات إثيوبيان بسنكي إلنينو زتقادد دركي أب تخلل أمل هاجرن كبيت حزرة وحسنة مقبي يسعب كم زلو تنكيقوم أب تخلل زلو وتري فرحي يفترالو زبالة خوينو سلازي حزبي أب حبرتسوبن إيكونومون إنفست أي قبرنالو كبلة تمالي أب زتفنوانا فيديو ملغت قليت لهم ناب كل التقراي توقعيزو نحالو مدارك تأكالات زراربا أوزيان أولوجوم حزبو كينات كم زيدالي بترقاقام كم زسمع بمقلات اتوتر كاد بوليتيكاو توسعتي أمر دا كبت حون كم زيدال قليت لهم فريلاتو مفتاح ودليت ودو حورات هاجرات مخانون آت حساسي بيركبالهم
نابت خالي زينا مسنا مرح بريزيدنت دونالد ترامب أمريكا مس دبو كوريا تكايدو عامتها حبرا وتهدراو لممد بعبي قنص منستر مكلخال بيت هيكسات انو تزازيبوم كمت ترامب تمال سنبت ام حبرا مرخبتات قصو زرقحم أمريكا قدمنا وحوان أبزو تهدراو لممد كتساتف كمز تسمامعت بقلص نغيفو ات بريزيدنت نزاكا تعوسانا كل تغند مخنياتات العلولم اتقداماي دبلوماسياو مرقص دبو كوريا خوينو سول نيران كاب نيكولار نموغار اب تقبرو صعري متحبار أمريكا نزقربت حتو ايفال مسملسات نترامب كم زغطعي تقليص زلم اتخال اين زعبين مخنيات دما اتي بريزيدنت مسمرح سمين كوريا كيم جونغ اون زلو بلوت ورقاو محزنت مخاني قلت ترامب نزو وتهدراو لممد كنقف كلهم ازل ممدات بزح وصايتات صحاتت كوينو مبزحتو بامريكا زشفنيو اب سلطان كساب زصنح خدما نتا فرحتنا وي اخباراتنا زي تفلت هاجر سمين كوريا زي غبو ناي صل ملختي زسدديلهم حجي نتلممد تقليلون مسراز دونغيو اب كند اوغن صفحات ناي تسرحيت ازيو قنس توسينا له كبل ترامب حبير يركبالهم اتي بوالت حرنوت اولشي زفلطن كاب 17 كساب 27 حسم ككاير تمديبو زلو وتهدراو لممد امغو خلتين محازت هاجرات زلو دلونت المحيال زعلمي انت خونه سمين كوريا نتلممد ناي كونات مرئيت متقع بمبال بتر خونينا تولام ابز حلف سوم دما تقوم بمغلاص بالستيك مسائلات تكويسام بريزيدنت ترامب نتخونتات المهدا ابز غبرو رؤي فتنم تمال سنبت ام حبراو مرخبيتات مس كيم جونغ اون زتسال سئل بمكفال انن كيم جونغ اون صبق نسما معينا امغو خلتي ان حجرات زنبره وتري نمقلال بوليتيكاو خاردي كنتقمينا كبل غليصلهم إذا خمزيلم كله دونالد ترامب تيران عمانن أوش متحربوز نزجبر من قصاص مراقب بزملكات أبسم معد حرم بصحن بريزيدنت ترامب عمان بومبا كم زدر بيلا تنكيقون أت بريزيدنت مس فوكس نيوز أبز جبر صفيح ناي تليفون كلام محدد إيران سعادة باندرا إذا كتوزع وتصويعهم أمريكا زجات مزولب كينات ناي جزء جدب كم زيبلون أبز خون شبد بر كم زي لانجليتهم وسيخدم مع عمان أبجد أمريكان إيران تالكان تأتيم كبي دبدب بومبا كم زفت أميو أفراري حزر كبزلهم ترامب زي تلمد مدنقاتا زب زولم وهاب قال منستر غدات وصا ايران اسماعيل باغاي هاجرو مس عمان ابسم مع كم زبصحتن مراقب وشمط حرموز بنصا كحلفا زخل مسمر متحلالفي نخعتو كم زتسمع مع عند حر مغلاصيو ترامب امريكا بسنق غدا حيل بحر امريكا مع زواف دغ بحر ايران ام مسمر ماي نزفطر وطر نمقلال ناي غزي غدب امبير ولا كاتنبره مسلعل وسب سلطان اسلام وحلوا سورا ايران مستراو مسمر زررب كم زخفتيو تغليصو زلوم نابت خالي زينا مسنا مرح مع قناة زينا إثيوبيا كبرت أزوار كاب إيرترا ناب تجراي كم زمت فلت يكتبل أمريكا مجلات أجليت أنا لوام نسخاتكم يخم وجه شرارين عز جمركم كبلون أمباسادر إيرفين ماسينغام ندبرت إن كم زت زاروين مع قناة إثيوبيا نحبر أزر كبام دحرمت قاعدات شرارينا دكتور داوود إن جبر ميكائيل مس أمباسادر أمريكا إيرفين ماسينغا زت خمس جبرة أتن مع قناة جلت أخوينا أت أمباسادر نحوحات كم زت إنكغان دبرت إن نابوليت بروح وحات ريبورت كم جبر مع قناة زينا إثيوبيا حبيرنا لوام يوم ميديا من جتاتو بمتقاس أبزو تصاب أمباسادر ماسينغان دكتور داوود إنن أبقرب أوان بتليفون كم زتزارارو بيحبر من جتاتو بمجلاز كم زحبرو دبرت إن جبر ميكائيل أبز حلف سولولس أبز تخيد أخيبا بوليت برو مس أمباسادر أمريكا أب إثيوبيا إيرفين ماسينغام تزاراري بيبلم أبتا أخيبا أتا أبومبر أبز غربوت أبزاب تجري متقعتي أبزو ورد أوان سلمت أمريكا سيغيلا خبلنا تا أمباسادر كم زحاتو انت غاليص لهم أتا أمباسادر مرسكبن كلو بفلاي أبز غرب أوان أبكلن كتماتات تجري زتخيد هزبا أخيبا مسرح دبلوماسياو صعرتاتن بمتقاس نتقلولاو እናገደደ ዝኸይድ ዘሎም ኣመራርሓታት ሕወሓት ሓተት ምዃኖም ኣመልኪቱ ሎም ንስኻትኩም ኢኹም ነቲ መጥቃዕቲ ዝጀመርኩም ክብል እቲ ኣምባሳደር ብትሪ ከም ዝነቐፈይን ማዕኸነ ዜና ኢትዮጵያ ናጸብጸባ ዝርከባ ህላወና ኣመቓብር ብልጽግና ዝበልኩም ንስኻትኩም ኢኹም ዲፕሎማሲ ዝገደፍኩምን ዘዳኸምኩምን ንስኹም ኢኹም ክብል ኤርቪን ማሲንጋ ንመራሕቲ ትግራይ ከም ዝገለጸሎምን ማዕኸናት ዜና ኢትዮጵያ ናገለጻ ዝርከባ እዚ ዘተዚ ኣብ ቀረባ እዋን ብሕወሓት ህላወና ኣመቓብር ብልጽግና ብዝብል መሪሕ ህዝባዊ መድረኽ ድሕሪ ምክያዱ ከም ዝተኻየደ ድማ ይገልጻ ኣብዚ ዝተኻየደ መድረኻት ላዕለዋይ መራሕቲ ጉጅለ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረሚካኤልን ጸሓፊ ሕወሓት ፈትለወርቅ ገብረእግዚአብሔርን ብዛዕባ ፖለቲካውን ጸጥታውን ኩነታት ትግራይ መጻርክ ምስ ፌደራል መንግስትን ጽኑዕ ርእይቶታት ከም ዘቕረባውን እተን ማዕኸናት ይገልጻ ካብቶም ዝተጠቀሙሉ ዝነበሩ ቋንቋታት መንግስቲ ቀዳማይ ሚኒስተር አብይ አሕመድ ዝመርሖ ብልጽግና ፓርቲ ምቕባር ብተደጋጋሚ ከም ዝተጠቕሰን እተን ማዕኸናት ናገለጻ ዝርከባ
እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ግን ፕሬዚዳንት ትግራይ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ሎሚ 17 ነሓሰ 2026 ናብ ኣምባሳደር ኣሜሪካ ናይ ኢሜል መልእኽቲ ብምስዳድ ነቲ ብሚድያታት ኢትዮጵያ ክገዋሕ ዝወዓለ መግለጽታት መልሲ ክህበሉ ተሓቲቱ ከም ዘሎ እናተገለጸ ዝርከብ ዘሎ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኣቦ ወንበር ውድብ ሕወሓት ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ዝኾነ ርክብ ምስቲ ኣምባሳደር ከም ዘይገበረ ድማ እናተገለጸ ይርከብ። እምበር ከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደልናይ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ። ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንራኸብ። ሰላም።